السلام عليكم ورحمة الله. ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نشوفوا l'introduction ديال Power MC. اللي Power MC هو logiciel conception اللي كيدير modélisation ديال diagramme de classe، و les développeurs ديالو هما Sybase، ودار في 1995. وكيف ما شفنا، هذا هو Power MC، هذا هو l'interface اللي كاين. كاينين بزاف اللي كيصايب لك بزاف ديال les modèles بحال MCD، MLB، modèle libre، modèle logique de données، بحال عاوتاني الموديل ديال orienté objet بحال UML. وفي اول تقريبا اول partie غنشوفو هي Modelica اللي هي ال modèle conceptuel de données، وكاين فيه حتى les modèles physiques de données، XML الى اخره. وكيف ما شفنا ديال l'interface، غادي نبداو حنا بال diagramme de classe MCD. وان شاء الله الرحمن الرحيم في ال tutoriel من وراء غادي نشوفو ال partie الاولى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.